Hi، رح نبلش نعرض لكم هلا الأصناف يلي كلها بتوصل لعندكم معقمة 100%. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب، نوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديد انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع، بيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شد العضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى بحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 195 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح تزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكم تحطوها بال shoes من جوا، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكم إلا أنه تحطوا قطعة من Smart طول جوات ال shoes، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم وما تسبب لكم انزعاج. Smart طول مصنوعة من مواد مريحة، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. بس ب 56 ألف ليرة فيكم تحصلوا على Smart طول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. في كتير أوقات بصير عنا أوجاع بالمفاصل، أو حتى بصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex كريم لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex كريم. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex كريم كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بيخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. لكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex كريم ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex كريم لأنه طبيعي 100%. Reflex كريم فيكم تحصلوا عليه ب 68 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. تنمسح البلاط والباركيه بنعطى الهم الدلو والممسحة. مع spray mop ما بقى نتلبك بكل هالغراض. Spray mop بيجي معها خزان بنحط فيه المي والمسحوق، ومزود بمرشة بتخلينا نتحكم بكمية المي يلي بدنا نحطها على الأرض. هالممسحة بتفوت بالأماكن الصعبة تحت الخزانات أو تحت التخت، وما بتترك أي أثر للرطوبة، لأنه ممسحة ال spray mop مصنوعة من الميكروفيبر، يعني بتشيل الغبرة، بتمسح وبتنشف بنفس الوقت. Spray mop بتجي ممسحتها معها، وفيكن تحصلوا عليها ب 88 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. وهلأ منودعكم ومنلتقى بحلقات جديدة.